شد فيك في الاول شحال فاش طلعتي معايا مازال تنعقل اللي كانت عندك connexion واقيلا ثقيلة ولا التليفون قديم، المهم ما كنتيش كتبان ناضي. دابا يعني بدات ميريكان لا لا دابا شوف، دابا بخير، شوف دابا كلشي ولا كلشي. انا نوريك ال setup، انا نوريك ال setup عاوتاني. ها انا نوريك ال setup، انا نوريك ال setup، ها ال setup، ها درتي الفلوس تبارك. شوف وبث مباشر من قناة بلاد دريم. لا تنسوا الإعجاب والمشاركة وكتابة تعليقاتكم، واضغطوا زر الاشتراك ليصلكم كل جديد. لا مزيان، هذه احسن حاجة الانسان تنقول له ديرها هو عيش بوحدك. عيش بوحدك، غيشدك الاكتئاب، غيشدك واحد شوية ديال بدا يطيحوا عليك شي اسئلة ديال الجنون وداك الشيء، ولكن شوف تعرف تتاقلم مع الاجواء، فهمتي؟ خصك تعرف تتاقلم مع الاجواء، غيجيك داك الشيء عادي، فهمتي كيفاش؟ والله العظيم. تقدر تقول للناس مثلا شحال الحلاق يدخل في العام ولا في الشهر؟ يقول لهم في الشهر باش يبدا. شوف 2 years، 2 years هادشي اللي دار في امريكان. سالينا بلا ما نكثر معاك الهضرة. لا ما غيعرفوش، كنقول لهم شحال كيدخلوا الشهر الحلاقة. A day easy day، easy day $400 $500 easy day، هذا easy. $400 بكل شيء. 10 الناس $40 للواحد، $400. حسنت الى حسنتي 10 الناس $500، كل واحد عطاك $50. يعني الناس اللي كيتفرجوا فينا كبارين في العمر وما عرفوش شنو هي 5000. كبير صغير، سمعني، كبير صغير، الحلاقة عشيري، الماكينة. ما سمعتيش؟ شوف. نعم. لا قلت لك راه كيتفرجوا فينا الناس اللي ما كيعرفوش الدولار، يعني قول لهم بلي $400 هي 4000. قلنا لهم $400 اللي هي 80000 ريال. صافي، حيت راه وقول لي $500، $500 اللي هي 500000 ريال، فهمتي؟ وقول لي شحال دابا انت في ميريكان؟ 3 سنين. I have 2 years almost. شحال اليوم؟ لا اليوم 3 years، لا 3 years، 3 years، 3 years. ولكن بين 3 7. OK، وبالنسبة لشحال مرة مشيتي للمغرب؟ One time. You know why? You know why? Because I don't. لا. You know why? انت عندك مشكلة مع التاء، قول التاء. انا ما كنطقهاش اصاحبي، حتى الوالد ديالي اصاحبي. واش عندك مشكلة في اللسان؟ عندنا مشكل، عندنا مشكل، حنا كلشي الخوادريات ديالي انا او الوالد عندنا حرف التاء ما كنطقوه الطاء. وراه عندك مشكل اصاحبي، عرفتي انت راه كتستعمل بزاف في الكلمات. عندي مشكل، عندي مشكل الحمد، اسمعني، عندي مشكل. I have licence in geography في المغرب، عندي la licence في المغرب في la géographie. قرينا الحمد، شوف قرينا الحمد لله، جينا تقاتلنا، اي حاجة طاحت لك في البال اخي سفيان في المغرب دوزناها. جينا هنا عندك يكذب عليك الكذاب يقول لك كاينه تماره في امريكان. سالينا، ما كايناش تماره في امريكان. قول لهم شنو تماره. اجي نسولك، اش شي وحدين كبارين في العمر تيقول لك بلي امريكان ما بقى فيها ما يدار. شنو هو؟ جاوبهم اخي الاكاديري. قول لهم عليا سفيان، واش كتقول لك عليا صاحبي؟ والله الا كيقولوها. شوف كيقولوا لك شي وحدين ماز امريكان ما بقاش فيها ما يدار. كنت خدام اصاحبي في l'hôtel housekeeping اصاحبي في المغرب، كنتخلص اصاحبي 3000 درهم، ومازال 3000 درهم هادشي شحال هادي، حيداش عندي الدبلوم انا حيداش. ودابا شحال وليت كتدخلها غير في نهار؟ خلينا ما سمعني بلا ما نجبد لك الحريره ديالك انت، خلينا راه كنعرف، خليني ساكت شوية، خليني ساكت شوية. راه انت راه ال bricole، انت راه ال bricole الميت عندك في النهار، يعني bricole غادي تمشي تحرك فيه ديك الطواليت، داك ال siphon ديال الطواليت، غتحلي دوك الزفرانات، غتحطو هكا وتبدل داك القادس، تقول لها $400، تقول لها $500. عادي شوف ماشي مشكل. ولكن بغيت والله الا بغيت نهضر على الحلاقة، والله الا الحلاقة الناس كيسولوني بزاف. خذ راحتك، كنهضر معاك في كلشي اخي سفيان، اسمعني منين طلعت معاك دابا خذ راحتك، سول طلعها هبطها اللي بغيتي ديرها، انا معاك مسالي. لا شوف الحال، شوف انا نقول واحد الحاجة عجبتيني حيت درتي حرفه وغتمشي فيها بعيد، واحد النهار ان شاء الله دير الحلاقة ديالك وكذا. ما مشيت لاسبانيا مثلا vacation، مثلا حنا نفترض مشيت لاسبانيا vacation، ما بغيتش اسيدي vacation طلع ليا في راسي، نطبع على محل ندخل نخدم بالجرا. مشيت للسويد ستوكهولم vacation مثلا، طلعت لي ال vacation في الراس، ندبر على محل ندخل نخدم. ديبلوم United States، اي شوفوا ادخلها عشيري، دخل معلم. نعطيك عاوتاني واحد l'avantage عندي في الدبلوم ديال اوهايو. عندك اوهايو عندك تكساس، تخدم فيهم في United States كاملة، ولكن ديال نيويورك ما تخدمش فيه في اوهايو، خصك دير ليه l'équivalence كي كنقولوا لها حنا في المغرب. هذه فايت سامعه، هذه فايت سامعه. وبالنسبة دابا راك خدام مع شي latinos يا صاحبي، واحد قرب بلا الضرب وشحال زوينة صاحبي. مازال ما متيقش، واخا 3 سنين هو في ميريكان مازال ما متيقش ميريكان تا هو. انت بحال ديما الرايد ميريكان حدايا، انا داير انا قدام الدار رايد ميريكان. ضروري ضروري اخي، ضروري ضروري. ايوا عندي كاين ديال المغرب، كاين الجلابه، كاين كلشي. تسنى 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 دقيقة الله. صافي عادي، غير يجي، ما كاينش اللي غيعاير كياج، راه كلشي كيبغي ميريكان. عالم وحق متحمس دابا، راه هو 3 سنين وانا في ميريكان، مازال ما متيقش، مازال تسحب له راه في اكادير ديك الحماس ديال مازال فاش تجي جديد، راه هو اللي عايشو دابا حاليا. قول لي اين بلاصة في اكادير؟ مرحبا. هو لبس لينا الجوخه عاوتاني، صافي عرفناك مغربي. مغربي كنصليو في الوقيته الحمد لله، فهمتي؟ دابا واش انت مغربي ولا امريكاني؟ Half half. احنا دوينا معاك ب l'anglais، شنو اخر؟ قلنا لك هضر معنا ب l'anglais، ما بغيتيش تواضع معنا، حشومه عليك. ولكن دوي معاك اخي سفيان بلا ما تبقى تطلع عليا، حيت عرفت انا داير كيفاش داير. والله ما نطلع عليك، والله الا l'anglais ديالك تحسنات ولا زوينة، غير بغيت نشوفو. والله الا كن speak l'anglais، ولكن غير بعض المرات. صاحبي عادي، ما تحشمش، ما عمرك تحشم اصاحبي. انا كون كنحشم نطلع معاك اصاحبي، واش انت مريض؟ وصافي هضر مع الناس، راه الناس كيسولوك قالك بشحال كاري، قال لك اين بلاصة في اكادير، جاوبهم ب l'anglais يلاه. اخويا rent، rent زعما على حسب. هضر ب l'anglais، هضر معنا ب l'anglais كنفهموا، راه كاع اللي كيقرا اللي هنايا كيهضر ب l'anglais، غير هضر معنا ب l'anglais. وانا كنتحرق ما عرفتش كتهرب ليا. المهم صافي دابا مشات ليا l'anglais، دابا مشات. راك ميريكاني دابا، راك نص ميريكاني نص مغربي صح. دابا مشات l'anglais اخي سفيان الله العظيم. دابا ملي كيجي عندي client، فهمتي، بحال كنهضر معاه عادي هكا، شنو بغيتي، شنو كيعجبك، واش the best team، يعني واش كيعجبك هادي، واش كيعجبك travel، واش يعني which state you visit كذا، what do you do for live. المهم عادي كنهضر معاه عادي، فهمتي. دابا صافي. L'anglais ديالو نقية نقية زوينه. شوية شويه، ماشي نقيه ولكن شويه، فهمتي. ودابا جاوبنا، واش خدام مع شي latino ولا مع من خدام؟ الحمد لله خدام مع فلسطيني. وانت هربتي من المغاربة مشيتي عند العرب، انت بلا حياتك. لا، قلت لك انا هربها من المغربي، ما قلت لكش انا هرب من العرب. قلت لك انا هرب اخويا من المغربي، ماشي هرب منه باش بنادم ما يشد يدور عاوتاني في راسو. ماشي قلت لك هرب منهم، خلي la communication مع مغربي محدوده. حدا hello limit، hello، how are you، how you doing، that's it. ولا سولك شنو تقول له؟ عادي نجاوبو. لا، الا سولك شحال كتخلص الطوموبيل ديالك وداك الشيء؟ عادي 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 عادي، نسولو عادي، نجاوبو، ما عنديش مشكل عادي. علاش ما تقدرش تقول له دخل سوق راسك؟ ماشي لا دخل سوق، لا نقدر نقولها ليه، ولكن عادي يعني نفيدو. مثلا هو بغى يشري طوموبيل، فهمتي، ما تعرف عادي يقول لك مثلا ملي مشيتي تشري طوموبيل شنو علاه يسولوك؟ مثلا كتقول له ودي راه سولك على ال score ديالك، ال score وعلى ال score عندك في البنكه وشنو اخر. صافي هذا ما كان هادشي علاش سولوني انا على ال score ديالك.